بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كما راكم تشوفوا في العنوان تاع الصورة هذه، الفيديو تاع اليوم بحول الله راح نخصوه لا ترانسفورماسيون باسيف ولا لا فورم اكتيف اي لا فورم باسيف. كيفاش نديروا لا ترانسفورماسيون هذه، يعني واش هي الطريقة اللي نتبعها، وكيفاش نجوز من لا فورم اكتيف لا فورم باسيف ولا لو كونترير من لا فورم باسيف لا فورم اكتيف. نبداو على بركة الله. الحاجة الأولى اللي نتفاهموا عليها وننطلقوا منها هي باش نقدر نحول اون فراز من لا فورم اكتيف لا فورم باسيف، لازم يكونوا فيها هذا ثلاث صوالح. عندي لو جروب نومينال سوجي بلس un verbe plus un COD في la forme active. يعني يكون عندي un sujet، le verbe نتاعو اللي هو transitif ولا كيما نسموه en arabe متعدي، وعندي le complément d'objet direct اللي نسموه en arabe المفعول به. donc groupe nominal sujet plus verbe plus complément d'objet direct. هذه la phrase راهي في la forme active. دوك نجي انا ندير لا ترانسفورماسيون لا فورم باسيف. واش ندير؟ الحاجه الاولى عندي لا فراز، الحاجه الاولى اللي نديرها نقرا لا فراز نتاعي. نعاود، اول حاجه نقرا لا فراز نتاعي، من بعد جو ديكومبوز ولا جو لا ديكومبوز، يعني نقسم لا فراز نتاعي، نحوس لو جروب نومينال سوجي وين راهو. مرات يكون عندي غير لو ديتيرمينون مع لو نو، مرات يكون عندي ان ادجكتيف، مرات سا ديبون على حسب لا فراز. دونك نعين لو جروب نومينال سوجي نتاعي وين راهو، نحوس على لو فيرب تاع لا فراز، ونسيي باش نعرف لو طون دو كونجوغيزون، يعني هذا لو فيرب فواش من طون راهو مصرف، راهو كونجوغي. ونحوس ثانيك على لو كومبليمون دوبجي ديريكت، هذو لي زيليمون برينسيبو تاع لا فراز. مرات يكونوا عندنا دي كومبليمون سيركونستانسيال باغ اكزومبل دو ليو ولا دو طون ولا دو مانيير، هذوك ما همش صعاب. ندير لا ترانسفورماسيون تاعي عادي، من بعد نكتبهم وين راهم، سوا في الديبي سوا في لافان، مي صح هنايا. الوغ قريت لا فراز نتاعي، ديكومبوزيتها هاي اللي لقيت لي زيليمون تاعها. دوك واش ندير؟ نروح نجيب هذا اللي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت، نجيبوه هنا. شوف، نجيبوه هنايا في الديبي. واش يولي لي؟ يولي لي لو سوجي، سموه لو سوجي باسيف. باسيف باسكو لا فراز هذه اللي راح نكتبها راهي في لا فورم باسيف، هذا مكان. دونك سوجي باسيف، هذا ان بوين، سوجي باسيف. الوغ لو سي او دي هذا يجي هنايا، هاي اللي كندير لكم اون فليش هكذا، ويولي لي سوجي باسيف. واش يجي موراه؟ après le sujet toujours عندنا le verbe. le verbe في la forme passive كيفاش نلقاه؟ قلت لما تقسموا لا فراز نتاعكم حاولوا تعرفوا le verbe هذا فواش من طون راهو مصرف. دونك في la forme passive انا واش راح ندير؟ كتبت لو سوجي نتاعي، نزيد نقولوا le verbe. كيفاش نفورمي le verbe هذا؟ نكتب l'auxiliaire être، je conjugue l'auxiliaire être في لو طون اللي راهو مصرف فيه لو فيرب هذا. الوغ اذا كان عندي هنايا لو بريزون دو لانديكاتيف، نكتب l'auxiliaire être هنايا في لو بريزون دو لانديكاتيف. اذا كان عندي هنايا لو باسي كومبوزي، ندير l'auxiliaire être هنايا في لو باسي كومبوزي. اذا كان عندي هنايا لو فيرب في لامبارفي، نكتب l'auxiliaire être في لامبارفي. من بعد واش نزيد؟ ça y est, j'ai conjugué le verbe être ou l'auxiliaire être. نزيد له le participe passé نتاع le verbe اللي هنايا راهو عندي في la phrase active. alors être ونزيد له le participe passé نتاع le verbe اللي راهو عندي. ولي participe passé راني هدرت عليهم نهار اللي هدرنا او لما عملت لكم فيديو على le passé composé. يعني اذا كان عندكم مشكل في لو باسي كومبوزي عاودوا رجعوا لا فيديو هذيك. دونك نكتب لوكسيليير اتر
le temps تاع le verbe هذا نزيد le participe passé نتاع le verbe تاع la phrase الأساسية من بعد نزيد par ونجيب هذا اللي هو لو جروب نومينال سوجي يرجع لي هنا نحطوه هنايا ونسموه لو كومبليمون داجون. ها الو هنايا يولي لي لو كومبليمون داجون. دونك نبدا السيودي نجيبو هنا نزيد اتر نصرفوه في لو طون اللي راهو فيه لو فيرب في لا فراز اكتيف نزيد له لو بارتيسيب باسي نتاع لو فيرب هذا نزيد بار ونجيب اللي كان جروب نومينال سوجي يرجع لي هنايا كومبليمون داجون. دوك هنا تكلمنا غير على لو جروب نومينال سوجي لو فيرب ولو سي او دي. اذا كان عندنا كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو دو طون ولا دو مانيير نورمال. اذا كان هنا عطاه لي هنايا في لا فراز ندير لا ترانسفورماسيون تاعي ومن بعد نزيد نكملو منا. واذا عطاه لي في الديبي كيف نكتبو في الديبي نحط لا فيرغول نتاعي وندير لا ترانسفورماسيون عادي. الوغ لا ميثود هذه تبعوها دائما في لا ترانسفورماسيون. هذا بالنسبه للشرح ولا لو شيما. نجوزو دوك نديرو تطبيق على هذه فراز. ولا قبل كاينه حاجه ثانيه كنسيتها مرات يكون عندي لو فيرب في لا نيغاسيون عندي نو هنايا نو با عادي سي او دي يجي هنايا سوجي باسيف نزيد له واش هنا عندي قبل لو فيرب عندي نو الوغ نحط هنايا نو ومن بعد نكونجوغي لو فيرب ولا لوكسيليير اتر نتاعي على حسب لو فيرب هنايا في لو طون تاع لو فيرب هنايا نجيب هذيك با هنايا من بعد نزيد لو بارتيسيب باسي ونزيد لو كومبليمون داجون. هذا مكان عندي نو غيان كيف نحط نو نزيد لا كونجوغيزون تاع لوكسيليير اتر في لو طون تاع لو فيرب هذا ونزيد غيان ولا نو غير ولا نو جامي وغيرها. هذا بالنسبه لا نيغاسيون. الوغ نديرو لابليكاسيون على دي فراز. عندنا l'élève écrit la leçon. Alors شوفوا la première étape انا قريت la phrase. L'élève écrit la leçon. زيد شويه نصعب فيها chaque jour. ها je décompose la phrase نحوس على لو جروب نومينال سوجي وين راه هاوليك. alors هذا هو le groupe nominal sujet. le verbe نتاعي وين راهو هاوليك هذا هو le verbe. من بعد نحوس على le complément d'objet direct وين راهو l'élève écrit quoi il écrit la leçon هايليك C O D complément d'objet direct. وشاك جور هذه واش هي واش هي لا كيسيون اللي نبوزيها عليها هي quand. donc l'élève écrit la leçon quand ça veut dire هذا c'est un complément circonstanciel de temps يسموه ظرف الزمن en arabe. نجي ندير لا ترانسفورماسيون تاعي عادي. هنايا واش قلت نبدا باللو سي او دي هذا نجيبو هنايا ويولي لي لو سوجي باسيف. الوغ نكتب لا leçon هايليك لا leçon. بعد واش يخصني لو فيرب هذا قلت نديرو لوكسيليير اتر في لو طون تاع لو فيرب في لا فورم اكتيف. هنايا écrit راه مصرف في واش من طون écrit هو لو فيرب écrire وراهو في لو بريزون دو l'indicatif. alors هنايا je conjugue l'auxiliaire être au présent de l'indicatif مع la leçon. واش يولي لي la leçon est ها la leçon est. واش نزيد لو participe passé نتاع لو فيرب هذا
قلت l'infinitif تاع le verbe écrire هو écrire. le participe passé نتاعو نكتب écrit كيما راهو هنايا. écrit. هذا le participe passé. mais شوفوا هنايا عندي l'auxiliaire être و le sujet نتاعي راهو في le féminin. alors واش ندير هنايا؟ j'ajoute le e du féminin. تولي لي la leçon est écrite. هاوليك le sujet passif. هاوليك le verbe. واش يخصني؟ le complément d'agent. واش ندير؟ par. من بعد واش ندير؟ هذا l'élève نجيبوه هنايا. par l'élève. Et faites attention à l'orthographe. هنايا la leçon راهي L minuscule باسكو راهي في وسط la phrase. مي هنايا في الديبي نديروها majuscule. كيف هنايا L راهي en majuscule باسكو راهي في الديبي نتاع la phrase. مي هنايا نكتبها en minuscule. واش يخصني دوك؟ بقالي هذا نحطو هنايا chaque jour. وراني كملت لا ترانسفورماسيون تاعي. هاي ليك لا leçon est écrite par l'élève chaque jour. شوفوا جي اكسبري شوازي لا ميم فراز بدلت لكم برك لو فيرب باش تعرفوا يعني الاختلاف في الزمن ولا لو طون دو كونجوغيزون. الوغ قلنا هذا هو لو سوجي. هاوليك لو فيرب وهاوليك لو سي او دي. الوغ نجيب لو سي او دي تاعي هنايا نكتب لا لوسون. la leçon donc تولي لنا هي le sujet passif. نشوفوا هنايا le verbe عندي écrivez. شوفوا la terminaison a i t معناتها le verbe هذا راهو في l'imparfait de l'indicatif. انا donc واش ندير هنايا؟ je conjugue l'auxiliaire être à l'imparfait de l'indicatif. شوفوا ندير لكم هنايا باش تشفاو عليها راهو l'imparfait. Donc, je conjugue هنايا l'auxiliaire être في l'imparfait de l'indicatif. واش يولي لي؟ était. La leçon était. نزيد le participe passé نتاع le verbe écrire était. قلنا بلي هو écrit. ومادام عندي la leçon féminin, j'ajoute alors le e du féminin. نزيد par. ونجيب l'élève هذه هنا l'élève. هذا مكان. donc la leçon était écrite par l'élève. درت لكم هنايا في la troisième phrase un temps composé. شوفوا l'élève a écrit la leçon. قلنا هاوليك le sujet. هاوليك le sujet. عندي هنايا le verbe. le verbe كما راكم تشوفوا a écrit راهو في le passé composé. la leçon complément d'objet direct. كي نجي في la transformation واش ندير؟ هذيك هي نبداو la leçon عندي a écrit. l'auxiliaire être كي نجي نصرفو في le passé composé واش يولي لي؟ يولي لي a été. هذا l'auxiliaire être في le passé composé. تبان لكم بك لا كونجوغيزون شويه صعيبه. رانا تفاهمنا عليها من قبل يا جماعه وقلنا باللي لا كونجوغيزون تتحفظ. ما عندكمش طريقه واحده اخرى الا تحفظوها. alors l'auxiliaire être au passé composé a été. نزيد le participe passé هاوليك écrit. le e du féminin écrite par l'élève. اسمحوا لي على l'écriture راني شويه مديرونجيه نسي برك نفهمكم. هذا مكان. شوفوا la phrase qui suit. la phrase اللي جايه موراها. ce petit garçon parle beaucoup. نجي نديكومبوزي la phrase. عندي ce petit garçon هذا هو le groupe nominal sujet.
عندي موراها هاوليك لو فيرب بوكو. هذا سي ان ادفيرب. واش يخصني هنايا كي نجي ندير لا ترانسفورماسيون من لا فورم اكتيف هنايا لا فورم باسيف. نقدر كي نجي ديجا في لا فورم باسيف الحاجه الاولى اللي نبدا بها هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. هنايا وين راهو؟ ما كاش، عندي غير سوجي او فيرب. الوغ لا ترانسفورماسيون هنايا نكتب لكم transformation impossible. ما نقدرش ندير لا ترانسفورماسيون هنايا باسكو ما عنديش كومبليمون دوبجي ديريكت. لا فراز اللي موراها ta petite fille est très belle. كيف هاوليك عندي هنايا جروب نومينال سوجي، هاوليك لو فيرب، وهذا ان ادفيرب دانتونسيتي، وهذا سي ان ادجكتيف كاليفيكاتيف. كاين عندي ان سي او دي؟ ما كانش. نقدر ندير لا ترانسفورماسيون في لا فورم باسيف؟ ما نقدرش. دونك هاي اللي نكتب ترانسفورماسيون impossible. شوفوا ثاني هنايا je pense à faire un petit projet. À faire, je pense à quoi? À faire un petit projet. عندي هنا سي او دي. شوف je sujet pense verbe à faire يتعوض لنا لو كومبليمون دوبجي انديريكت. نقدر ندير لا ترانسفورماسيون في لا فورم باسيف؟ عندي ان سي او دي؟ ما عنديش. alors transformation impossible. هذا بالنسبه لا ترانسفورماسيون من لا فورم اكتيف لا فورم باسيف. دوك نحب ندير لو كونترير، يعني نجي من لا فورم باسيف ونروح لا فورم اكتيف، وقادره نلقاوها يعني عادي سهله. ندير لو كونترير، عندي سوجي باسيف، ولا حبيتوا تسهلوا على روحتكم اكثر ديروا الشيما اللي درت لكم في الاول. هاوليك هذا كتبوه في البويون تاعكم في المسوده، ديروا هكذا سوجي هكذا، وديروا هذا لي فلاش. من بعد ديروا شغل عمليه عكسيه، هذا يطلع يولي هنا. من بعد نشوف لوكسيليير اتر فواش من طون راهم صرف، ونصرف لو فيرب اللي راهو عندي لو بارتيسيباسي نتاعو، ونرجع لهذا اللي راهو سوجي باسيف نرجعو كومبليمون دوبجي ديريكت. هكذا سي ميو. دونك ديروا الشيما نتاعكم هذا في البويون في المسوده، وديروا عمليه عكسيه. في عوض الفليشه تجي منا وتروح لهنا، تبدا بالعكس تجي منا وتروح. هذا مكان. نتمنى ان شاء الله الدرس نتاع اليوم يكون واضح. كاين بزاف اللي طلبوه مني. نوعدكم بحول الله في الفيديو الجاي ان شاء الله راح ندير لكم لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت. ممكن يدينا 2 فيديو ولا حتى 3 فيديو باسكو فيه شويه عفوا الهضره. اذا كان عندكم كوم دابيتود ملاحظات، تعليقات، انتقادات، مرحبا بها. نشكركم على المتابعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.